Alors, les élèves de la première année bac, bonjour. Au SNAF, le dernier jour de condamné, le chapitre numéro 22. Alors, فين وصلنا في le chapitre 22 فاش le condamné جا l'huissier وخرجوا من بيساتر غادي بيه لا كونسيرجوري. alors خرج من الباب ديال بيساتر. فاش خرج من الباب ديال بيساتر في العربه فين غادي في الكاريول فين غادي الوغ كاين فيه الكرياج كله. الكاريول راه كله كرياج يعني بحال شي سيلول متنقل. الوغ فاش غادي عطى راسو الباب ديال بيساتر. الوغ فوق الباب ديال بيساتر شاف ديك لا فراز ديال اللي فوق بيساتر اوسبيس دو لا فييس. واستغرب لو كونداني قال لك هنا كانوا تيشيخوا تيشرفوا الناس. الوغ هنا فين وقفنا في اخر فيديو ديال لو ديرني جور دا كونداني غادي نكملوا لا سويت ديال لو شابيتر نيميرو 22 اللي غادي يوصف لينا لو كونداني العربه والطريق والناس اللي غاديين معاه ولي سونتيمون ديالو. الوغ غتاخذوا chapitre numéro 22 la page 59 صفحة 59 في l'ancienne édition le dernier jour d'un condamné. alors هنا فاش قال لك hospice de la vieillesse مأوى العجزة. tiens me disais-je il paraît qu'il y a des gens qui vieillissent là. يبدو أن ناس كيشرفوا. et comme on fait entre la veille et le sommeil ومثلما نفعل ما بين اليقظة والنوم. يقظة et le sommeil c'est l'antithèse. فكرة وضدها أعطتنا l'antithèse أعطتنا الفكرة وضدها. je retournais cette idée en tous sens. أدرت هذه الفكرة في كل اتجاه. اش من اتجاه؟ يعني الفكرة ديال أن بيساتر كان hospice de la vieillesse بقى كيدورها في راسو. dans mon esprit في دماغي في فكري engourdi. فكري الانغوردي فكري الذي لا يحس. من كثرة الخوف من كثرة لا بور الفكر ديالو ما بقاش فيه احساس. دو دولور من الالم ديال الخوف. tout à coup la carriole قالك فجأة la carriole العربة en passant de l'avenue وهي تمر من الشارع dans la grande route في الطريق الكبيرة a changé le point de vue. غيرت الوجهة ديالها. العربة غادية وهي الدور. alors دارت العربة غيرت الوجهة ديالها الأفكار ديال لو كونداني حتى هي تغيرات. a changé le point de vue de la lucarne. غيرت وجهتها من الفتحة الصغيرة. يعني الفتحة الصغيرة هي اللي غتبين له التغيير اللي خدات العربة في الطريق. les tours de Notre-Dame. أبراج نوتردام. أبراج ديال كنيسة نوتردام de Paris. alors الأبراج ديالها les tours de Notre-Dame sont venus s'y encadrer bleu. الأبراج ديال الكنيسة ديال نوتردام جاءوا مؤطرين dans le bleu. مؤطرين في الازرق. يعني فاش ديال داك الازرق ديال السماء لان الابراج عالين ديال نوتردام داخلين حتى ولا كتبان لي الزروقيه ديال السماء في الابراج ديال نوتردام. encadré bleu تأطروا في الازرق à demi effacé ونصفهم ممحي. نصف ديال الابراج يعني الابراج ديال نوتردام النص ديالهم محي. ما محيش مدرقاه الضبابه مدرقاه السحاب ديال ديال باريس ديال باريس ديال فرنسا. à demi effacé dans la brume de Paris. alors ممحيين في البغويار ديك الضبابه ديال باريس. sur le champ في الحال le point de vue de mon esprit. alors في الحال قال لك وجهة نظر فكري le point de vue alors le point de vue de mon esprit وجهة نظر فكري a changé aussi تغيرت أيضا. العربة غيرت اتجاه ديالها أفكاره تغيرت حتى هي. j'étais devenu machine كنت قد أصبحت آلة. comme la voiture مثل العربة. c'est une comparaison. قارن راسو بالعربة. à l'idée de Bicêtre. عند فكرة بيساتر a succédé l'idée de tour de Notre-Dame. عند فكرة بيساتر فاش شاف أن بيساتر hospice de vieillesse قال لك عند فكرة بيساتر l'idée des tours de Notre-Dame تتابعت فكرة برج نوتردام. succédé تتابعت l'idée فكرة des tours ديال أبراج de Notre-Dame يعني سمية الكنيسة ديال نوتردام. ceux qui seront sur la tour الذين سيكونون فوق
البرج الناس اللي غادي يكون فوق البرج غيشوفوه مزيان alors ceux qui seront sur la tour الذين سيكونون فوق البرج où est le drapeau الذي فيه العلم اللي البرج اللي فيه الرايه verront bien سيرون جيدا me suis-je dit قلت لنفسي en souriant stupidement وأنا أبتسم بغباء قال لنفسه أن الناس اللي غادي يكونوا فوق البرج ديال نوتردام هادوك غادي يشوفوني مزيان قال لك هادشي قلته لنفسي وأنا أتبسم ولا أنا أبتسم بغباء me suis-je dit قلت لنفسي en souriant stupidement وأنا أبتسم بغباء Je crois que c'est à ce moment-là أعتقد أن في هذه اللحظة que le prêtre s'est remis à me parler. أعتقد قال كأن في هذه اللحظة أن رجل الدين بدأ يكلمني. Alors le compartiment فين كاين le condamné معاه le prêtre مع رجل الدين ومع واحد le gendarme مع واحد الدركي. إذا هنا الدور ديال le prêtre غادي يبدا يهضر يعني غادي يبدا يدعم نفسيا le condamné باش يحضر وعيه وأن ما يخافش من الموت. يعني لان في الاول قال له واش انت ان كرويون واش كتامن بالكنيسه الكاثوليكيه التبشيريه لو كونداني قال له وي ولكن ملي لو بريتر شاف لو كونداني ان مخلوع بزاف شك فيه قال له انت ان امبي انت كافر ولو كونداني قال في راسو قال لي انا ماشي كافر انا الله اللي عالم انني كنامن به هادشي راه غير الفكر ديال الخوف اللي داير ليا هادشي Alors هنا قال لك سي رمي à me parler أن رجل الدين بدأ يكلمني je l'ai laissé dire patiemment تركته يقول بصبر يعني خلاه يهدر معاه بصبر j'avais déjà dans l'oreille كان في أذني أنا أصبح في أذني جاه ودنو ديجا le bruit des roues ضجيج الرويضات le galop des chevaux المشي ديال الخيل يعني جاه في ودنو الضجيج ديال الرويضات ديال العربه لان الرويضات العربه غير حديديين ما فيهمش داك الجلده ديال الرويضات اللي تيكونوا غير عربه الرويضات ديالها حديديين جاه الضجيج ديالهم جاه الضجيج ديال لو غالو ديال لي شوفو يعني المشي ديال الخيول لو فوي دو بوستيون جاه ديك الصوت باش كيضرب السائق الشيفور ديال العربه السائق اللي تيسوق الخيول سمع الصوت على الجلد ديال لي شوفو ديال الخيل هادشي كله قال لك سيتي ان بروي دو بلوس كان ضجيج اضافي يعني من غير الضجيج ديال الخوف اللي ودني كيزويو وكيصفروا والدماغات ديالو كيصفروا قالوا قال لك هاد الضجيج ديال الرويضات الضجيج ديال الصوت ديال الخيول كلشي هادشي المشي ديال الخيول قال لك هادشي كله ضجيج اضافي ان بروي دو بلوس جيكوتي ان سيلونس كنت اسمع بصمت regardez هنا كاينه واحد لا فيغور دو ستيل جيكوتي ان سيلونس سات شوت دو بارول كنت اسمع بصمت هاد السقوط ديال الكلام صمت وكلام انتيتيز صمت وكلام سي لانتيتيز قال كنت اسمع بصمت سات شوت دو بارول هاد السقوط ولا هاد النزول ديال الكلام مونوتون الرتيب الرتابه ديال الملل ممل يعني نفس الطريقه ممل مونوتون كي اسوبيسي ما بونسي الذي اصاب فكري بالنوم هذا الكلام اسوبيسي الذي اصاب فكري بالنوم اسوبيسي ما بونسي comme le murmure d'une fontaine مثل همسات نافوره comme alors همسات نافوره كنا نقولوا لا بيرسونيفيكاسيون دخلت لينا comme عطاتنا لا كومباريزون Voilà, لأن عندنا l'outil de comparaison comme عطاتنا la comparaison et qui est passé devant moi والذي يمر أمامي هذا الكلام هذا سقوط الكلام يمر أمامي toujours divers دائما divers منوع et toujours les mêmes ودائما نفسه منوع ونفسه alors la figure de style c'est une antithèse comme les ormeaux ها هو دخل لنا la comparaison اذا مشات لانتيتيز جات لا كومباريزون لان دخلت كون وقف لينا توجور ديفيرس اي توجور لي ميم وقف غنقولوا انتيتيز كمل لا فراز قال لك كوم لي زورمو تورتو بحال لي زورمو تورتو بحال ديك الصدفات ديال السلاحف ديال الطرقات alors c'est une comparaison
comme les ormeaux-tortues de la grande route مثل الصدفات ديال السلحفات اللي غاديه في الطرقات الكبيره. يعني السلحفات غاديه بشويه، الكلام ديال لو بريتر ديال رجل الدين تا هو غادي بشويه. علاش حس لو كونداني بالملل ونعس ليه دماغه. Lorsque la voix brève et saccadée de l'huissier حينما الصوت المختصر et saccadé والمحرك de l'huissier ديال المفوض القضائي placé sur le devant الجالس في الأمام l'huissier اللي جالس القدام بدا كيهضر est venu subitement me secouer جاء بعنف وبفجأة حركني me secouer حركني. Eh bien, monsieur l'abbé, ايوا السيد لابي. قال له السيد لابي هو لو بريتر، هو رجل الدين. قال له الوغ هنا لويسيي هضر مع لو بريتر بطريقه ما فيهاش الاحترام، لان لو بريتر تيشكل لنا عيسى في الارض. اذا هنا لو بريتر خاصو واحد الطريقه ديال الكلام كاحترام، ولكن لويسيي هضر معاه بطريقه ما فيهاش الاحترام ديال رجل الدين. Eh bien, monsieur l'abbé, ewa Seyid l'abbé, Seyid Rajuldin, disait-il, قال, il, هنا c'est l'huissier, avec un accent presque gai, بنبرة تقريبا فيها بهجة. Qu'est-ce que vous savez de nouveau? ماذا تعرف كجديد؟ يعني أشنو هو الجديد؟ شنو الأخبار الجديدة اللي كتعرف؟ C'est vers le prêtre qu'elle se retournait en parlant ainsi. نحو رجل الدين استدار يتكلم بهذه الطريقة. هنا استغرب لو كونداني قال لك واش لويسي دار نحو رجل الدين تيهضر بهذه الطريقة. L'aumônier qui me parlait sans relâche. رجل الدين الذي كان يكلمني دون توقف. sans relâche دون توقف، لأن هنا رجل الدين ما سمعش لويسي ملي هضر معاه، بقى مكمل الكلام le condamné sans relâche et que la voiture assourdissait وأن العربة بكثرة الضجيج ديالها assourdissait يعني صابتهم بالصمم. n'a pas répondu لم يجب. يعني هنا n'a pas répondu شكون اللي ما جاوبش؟ لو بريتر ما جاوبش لأنه ما سمعش. ها هو لويسي رجع تاني كيهضر معاه بطريقه ما فيهاش احترام، بطريقه اكثر ما فيهاش احترام. قال له باش نقولوا حنا شي حدا الوغ ا repris l'huissier. استأنف لويسي، استأنف الكلام مع لو بريتر. الوغ استأنف l'huissier a repris l'huissier en haussant la voix وهو يرفع الصوت pour avoir le dessus sur le bruit des roues لكي يكون صوته فوق ضجيج الرويدات. pour avoir en haussant la voix وهو يرفع الصوت pour avoir ليكون له le dessus يكون عنده هو الصوت فوق le bruit des roues فوق ضجيج العربات. infernal العربات infernal الجهنمية. alors العربة الجهنمية infernal جايه من لونفير، عربة جهنمية لأن كتشبه السيلول ولا كتشبه الكاشو، مسخة مغبرة مسدود عليه ما كاين فيها لا سرجم لا والو، فيها غير تقبه صغيرة. داكشي علاش قال لك عربة جهنمية، سي لي بيربول مبالغة في التعبير. هذه لا فيغور دو ستيل ديال هاد لا فراز. infernal فواتور عربة جهنمية. infernal en effet جهنمية فعلا. Elle a continué تابع هنا تابع l'huissier تابع الكلام ديالو. sans doute c'est le chaos ربما لو كاو. الكاو يعني بديك الصدمه ديال العربه فاش كتحرك ما كيبقاش كيولي واحد الضجيج. on ne s'entend pas لا نسمع لبعضنا لم نتفاهم. يعني هاد الضجيج ديال الكاو ديال العربه ما سمعناش لبعضياتنا. Qu'est-ce que je voulais donc dire؟ ماذا أريد إذن أقول؟ ماش بغيت نقول؟ هذا لويسي نسى أشنو باغي يقول. Faites-moi le plaisir de m'apprendre. أعمل لي متعة، بليزير عطيني واحد المتعة، يعني دير فيا واحد البليزير، دير فيا واحد الجميل. de m'apprendre أن تعلمني أن تخبرني ce que je voulais dire ما كنت أريد أن أقوله. هنا لويسي بحال نسى داكشي اللي كان بغى يقول لو بريتر وقال لي دير فيا بليزير أن قول لي خبرني بداكشي اللي كنت باغي نقول. Monsieur l'abbé, السيد رجل الدين. savez-vous la grande nouvelle de Paris d'aujourd'hui؟ أتعرف الخبر الكبير ديال باريس اليوم؟
لان باريس كيف ما قلنا الملوك داروا واحد النهضه، الحراس الجيش داروا واحد النهضه، يعني واحد الجو، واحد الثوره، وتسمع الخبر ديالها وقال له واش في راسك داكشي اللي داروا الجيوش في باريس. هنا لو كونداني تيصحاب واش كيهضر على الاعدام ديالو. الو savez-vous la grande nouvelle de Paris؟ أتعرفوا الخبر الكبير ديال باريس aujourd'hui اليوم؟ جي tressailli. لو كونداني قالك قفزت. علاش؟ تيصحاب واش عليه الخبر ديال الاعدام ديالو اليوم، هو راه ما تيهضرش عليه. comme s'il parlait de moi، كأنه يتكلم عني. non a dit le prêtre، لا قال رجل الدين qui avait enfin entendu، الذي في الاخير استمع، يعني ملي عاد سمعوا اش بغى يقول عاد قال له لا ما فخباريش هذا الخبر. je n'ai pas eu le temps، ليس لي الوقت، لم يكن لي الوقت de lire les journaux، ان اقرا الجرائد. قالوا ما عنديش الوقت باش نقرا الجرائد، تنمشي نخدم حتى كنرجع في الليل عاد كنلقى البواب الحارس ديال الباب مخلي لي الجرائد ديالي عاد كنقراهم في الليل. Je n'ai pas eu le temps de lire les journaux، ليس لي الوقت أن أقرأ الجرائد ce matin، هذا الصباح. Je verrai cela ce soir، سأرى هذا في المساء. Je verrai c'est le verbe voir، je verrai c'est le verbe voir au futur simple. سأرى هذا في المساء quand je suis occupé comme cela، حينما أكون مشغولا هكذا toute la journée طول اليوم. je recommande au portier أمر البواب، le portier جاية من la porte، أمر البواب de me garder mes journaux، أن يحتفظ لي بجرائدي et je les lis en rentrant، وأقرأها حينما أعود. je les lis، les c'est les journaux، renvoie aux journaux كتعود على les journaux. je les lis en rentrant، اقراها عند العوده، يعني فاش كيرجع لدارو في العشيه مورا الخدمه. قال له با اذا غوبري لويسيي، استأنف غوبري يعني خاد الكلام من جديد. غوبري لويسيي il est impossible que vous ne sachiez pas cela، مستحيل انك لا تعرف هذا. sachez c'est le verbe savoir au subjonctif لان داخله عندنا que c'est le verbe savoir. alors vous ne sachiez pas cela، مستحيل أنك، غير ممكن أنك لا تعرف هذا. la nouvelle de Paris، خبر باريس. la nouvelle de ce matin، خبر هذا الصباح. j'ai pris la parole، لو كونداني قال لك أخذت الكلمة. تصحاب واش كيهضر عليه الإعدام ديالو، ولكن لا تيهضر على واحد الحركة داروها الجيوش في باريس. j'ai pris la parole je crois la savoir، قال لك أخذت الكلمة وقلت لهم أعرف أنني أعرفها، يعني أعتقد أنني أعرفها، أعتقد أنني كنعرف الخبر ديال باريس ديال هذا النهار. الخبر هو تصحاب الإعدام ديالو. لا ماشي، ما هضرنش على الإعدام هنا لويسيي، هضر على الحركة اللي دايرين الجيوش. لويسيي ما غوغاردي، رجل الدين نظر إلي. شافي قال لي أنت في هذه الوضعية ديالك مسجون بين حيطان وعارف الخبر ديال باريس. فو فريمون en ce cas، أنت حقيقة في هذه الحالة qu'en dites-vous، ماذا تقول؟ vous êtes curieux lui ai-je dit. alors هنا le condamné ويقول لويسي أنت فضولي، قلت له. vous êtes curieux أنت فضولي lui ai-je dit، قلت له. alors lui هنا renvoie à l'huissier. pourquoi monsieur، l'huissier ويقول له لماذا يا سيدي، a répliqué l'huissier، أجاب l'huissier. alors غادي نوقفوا هنا في لا باج 61، غادي نوقفوا في الصفحه 61 وغنكملوا في لا فيديو اللي ماجيه الشابيتر نيميرو 22. الوغ حاولوا تراجعوا شويه، حاولوا ركزوا مع الشرح. et bon courage، bon ramadan.